السلام عليكم، صباح الخير عليكم سكان الجنان العالية، الناس اللي سكنوا، الناس اللي مازال. مرحبا بكم في قناة ايمان بن عيموش. فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله يدخل عليكم الصحة والسلامة بكل ما كتمناو، عواشر مباركة حتى هي يدخل عليكم الصحة والسلامة بكل ما كتمناو. بغيت ندير لكم تحت الطلب ديالكم واحد جولة في الجنان العالية، وهذا الشطر الاول. غير بغيت كديزو، بغيت نشارك معكم الجديد. وتبارك الله على سكان العمارة 14 ما شاء الله عليهم. كانوا اتحدوا وكانوا يد وحده، وداروا واحد ال cotisation اللي داروا فيها الرخام في الدروج، داروا فيها الكابس النيون، داك الشيء غزال. en même temps داروا هاد النافورات هادو بالضواو بالليل وكيخدم فيهم الماء. الصراحة زادوا جمال الجريدة هنايا، وكنتمنى هادشي يعم على كاع العمارات. والحمد لله حتى حنايا في GH 1، يعني حتى حنا اتحدنا وقادينا الجريدة ديالنا. دابا نشاركها معكم. en même temps غندير معكم واحد الجولة في الشطر السادس والخامس والرابع، خليكم معايا. واول حاجة باش ما تنساوش ما ديروش ليا les likes فضلا وليس امر، عافاكم ديروا لي les likes وبارطاجيو لي الفيديو باش هكا نزعم وديما نصور لكم الجديد. بالنسبة للقصدير اللي كان كيطل على اللي في الشطر الخامس والرابع وكيطل على الشطر الاول فهما راه حيدوه، وهكا ان الطريق ولات واسعة وكبيره، حيت راه القصدير راه كان شاد من هاد النص هذا، يعني كان واكل ال chantier. دابا راه بان يعني كاين واحد l'espace اللي كبيرة. هذا هو الشطر السادس، وهذه القهوة اللي حلات. مهم هذا المجمع هذا اللي كيجي على الشارع، هذا هو الشطر السادس. يلاه كيقادوا في الجرده ديالو، راه سكنوا الناس، راهم دخلوا الضوء بس ما دخلوا الماء ولا مازال الشطر السادس؟ اليوم غيبداو يخلصوا الماء. هذه هي الجريدة اللي داروا فيها هاد الكليسات هادو، ونتمناو هادشي يبقى وتبقى جريدة نقية. وهذا الشطر الخامس. وهذه بسمة، وهذه قهوة يحيى. بسمة ومن لا يعرفها. بالنسبة للشطر الخامس فكيقولوا التسليم امتى؟ شهر 10 هو الشطر الرابع. امين. لا الله يكبر بك، شكرا. تحية لهاد المتتبعه هذه اللي تلاقيت بها على الصباح، شكرا لك، تحية لك كبيرة. بالنسبة للتسليم ديال الشطر الخامس والرابع فكيقولوا ابتداء من اكتوبر، من هذا الشهر هذا ان شاء الله، الشهر الجاي الاخوان. ما تنساوش عافاكم les likes، ديروا لي les likes. هذه العمارة 105، الناس اللي ما كنتش باغا نمونتي الفيديو وتقطع عليا الصراحة. كاينه مساحة كبيرة هنايا وزوين. جنان العالية بس زوينة. صراحة كاين واحد المتنفس فيها، من شحال هذه ما صورتش لكم. هنا غتكون جريدات وتيرانات غادية حتى للشطر الثالث لهيه. العمارات راهم فينين، يعني كيتسناو غير التسليم. الناس راه عيطوا الناس باش يجيو يشوفوا الشقق ديالهم. هادوك البقع الارضية راه حتى هما تبناو، فيهم مكازات وفيهم شقق للبيع، ولكن دابا ولاو بواحد الثمن اللي شوية زايد. جنان العالية جات طريق الرحمة، القنطرة اللي ما بين الرحمة والولفه، هما الاولين جاو على اليمين en face station افريقيا. هذه العمارة 100، اللي عنده البرطمه ديالو في عمارة 100. صراحة الدنيا غتكون زوينة الا تهلينا فيها حنا كساكنه، ودرنا ايد في ايد، ووصينا وليداتنا على النظافة، وعلى ما يرميوش الازبال، ما يرسموش في الحيوطه، ما فهمتي، mais بزاف الامور. صراحة راه غتبقى الدنيا زوينة. حتى راه غير واحد الهوا هنا كي داير نقي والجو زوين. ايوا شنو نقول لكم، اللي عنده شي appartement هنا ولا في اي بلاصة الله يدخل عليه بالصحة والسلامة وبكل ما كيتمنى ان شاء الله يا ربي، وتكون بداية جديدة ليه. هذه العمارة 98. هذه 98 وهذه 99. وهذا فكيكون نهاية الشطر الخامس، نهاية الشطر الخامس، وهنا غتكون بداية الشطر الرابع. المهم كاينين شي خدامه، الناس خدامين لهي، ما كاينلاش ندخل حتى لهي، نحاول نشارك معكم غير من هنايا. العمارة الاولى هذه العمارة 105، ياك بسمه؟ عمارة 105 هذه، لا الفوق. 97. هادشي اللي كاين. المهم درت لكم هاد الجولة خفيفة ظريفة في الجنان العالية. نتمنىكم تدعموا لي les vidéos. ولا لقيت تعاليق بزاف وخليتوا لي تعاليق زوينة، فكنوعدكم انني ما غنغبرش عليكم وغندير لكم فيديوهات فيما بغيتو، وجوله كاملة في الجنان العالية وبالمحلات اللي ولا، والمحلات التجارية في الشطر الاول، الشطر الثاني، شنو الجديد، شنو وقع، شنو طرا. حيت غبرت عليكم، عارفه راسي غبرت عليكم، ولكن ان شاء الله غتكون اخر مرة. ما غتكونش اخر non، غتكون اخر مرة انني نغبر عليكم. ما ديوش عليا، راني مريضه، ما تكيت عليكم، يلاه حيت واحد الدرسه ويعني صابره وكنصور لكم في هذا الصباح هذا. عافاكم قبلوا عليا بهذا التصوير، وكنبغيكم بزاف، وراك عارفين راسكم راكم في القلب عندي. شكرا لكم، فيديو اخر ان شاء الله. بسلام عليكم.